хочу лишь с тобой секунды до вечности и назад. Ведь хочу лишь с тобой в дальние дали с собой и назад. Вот она, любовь залетая самой заветная, ты единственная моя заветная, без тебя единственная жизнь. Без тебя травы клонятся, будто молятся, я склоняюсь пред тобой, будто молятся, я склоняюсь пред тобой. И не надо мне, и не надо мне, не надо мне судьбы другой. И не надо мне судьбы другой. العصابة بتخطف أكسانا بالغلط بدل ماريسا، وفيودور بيجمع حرس الحدود لحتى يدوروا عليها. اختلاف الدين بين ماريسا وألتان بيمنعهم إنهم يرتبطوا مع بعض. كوليشوف بيوافق ياخد ماريسا على تركيا على أساس إنها زوجته، وبيشترط على ألتان يمثل دور الخادم وما يلتقي معه أبداً. داريا، ليش هيك عم تطلعي؟ خليكي بشوشة، عندي مهمة إلك. ايه، تفضل سيد أبلميد، أنا عم بسمعك. بالعرباية معي مرة ولازم خبيها يوم يومين، بس ما بدي أي حدا يشوفها أو يسمع صوتها. أنت أكيد جنيت. لا بكفي هيك، أصلاً أنا طول الليل ما عم نام من البضاعة تبعك. وطي صوتك لحدا يسمعك، وطيه. شوف، وقت جبت لي البضاعة أنا وافقتك وما قلت لا، بس تجيب لي وحدة عايشة هالشي مرفوض. أنت متأكدة من قرارك؟ أي متأكدة. لكن روحي وجهزي حالك للشهادة وعودي حالك من هلأ على الجوع والقلة. وبنوتك بأكد لك إنها رح تضيع وما رح تعرفي طريقها. شو عم بتقول؟ كأنك عم تنسي. نسيانة شو سويت؟ أنا دفعت ديون جوزك، وأنا اللي خلصته من السجن ومن عصابة أكيم. لساتك نسيانة ولا بتحبي ذكرك أكتر؟ لا أنا ما نسيت، بس أنا موافقة. رح أعمل مثل ما بتأمر. جيبوها على المستودع. لا تخافي داريا، هنن هالكم يوم ورح أجي أخدها بدون ما حدا يعرف. كريم، طيب ساعده. ايه بسرعة. شو عرفتوا شي؟ للأسف زعيم ما عرفنا شي. إيفان راح من الجهة الثانية، ممكن هو اللي يقدر يعرف شي. ها إجا يورملاي، يمكن هو عنده أخبار. فيودور، شو قل لي؟ أنا رحت على فندق داريا وشفت ماريسا مع ألتان. قالت لي ممكن خربطوا بينه وبين أكسانا لأنه هي هربت منهم وعم يدوروا عليها. إذا هالحكي صح رح هد السفارة لسه عروسون. مو متأكدين. فيودور استنى شوي. الكل يجي معي. نازار خليك عم بتراقب هون والباقي يجي معي. بقيان هون. يلا يلا.
بيصير؟ مو شايفني عم موت؟ أكيد داريا حاولت تسممني مرة تانية. وشو بدي أعمل لك؟ قولي شوف، روح ناديه. مانو هون. لكن روح أنت جيب الدكتور قبل ما أموت. آه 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 بس ارجع أنا بورجيكي. ألتان، أنا بدي روح برجع بالليل. لوين رايحة؟ ماريسا؟ شو اللي صاير؟ هذا يلي اسمه بصلايف فجأة تهجم علي وهددني بأنه يقتلني بدون سبب. لأنه مجنون، ما فيه مخ. رح آخذ حصان. لوين رايحة؟ رايحة لأطلب مساعدة. لازم نحطه عند حده قبل ما يقتل حدا هالمجنون. ايه، لكان خدي الأحمر هو أسرع شيء. مرحبا، عندي موعد مع عبلميد بيك. هو عم بيستناني اجي. أنا ما قلت لك ما ترجع بلا ماريسا؟ بصراحة قولي خان بيك، هالمرة ما مشي الحال. ما مشي الحال؟ كأنه ما عم تنجح ولا بمهمة. ختيرت؟ ولا مليت من الخدمة؟ رجع على تركيا ودور على شغل جديد. أنا بدي حدا ينفذ لي أوامري. أنا رح جيب ماريسا لعند رجليك. إمتى؟ قريبا. وكمان بدي خبرك بشي. احكي. رح جيب لك ألتان كمان. في وحدة رح تقدر توصلني إله. انت لاقيه بالأول ووقت اقتله بأرضه. ليديا؟ بيترو، وأخيراً اجيت. روقي أنا كثير اشتقت لك. اسمعي ليكي، ما لازم حدا هون بالسفارة يضرب علاقتنا بهالوقت، اتفقنا؟ اتفقنا. شو؟ في شي جديد؟ ايه في. لحظة واحدة بس. لقيت هيبة وراء السيد أبلميد. شو في؟ في شي مهم؟ ايه انت شوفهم، لأنه أنا ما كتير بفهم بهي التفاصيل. ليديا، هي معلومات كتير مهمة. عم يفوت سلاح على روسيا. معقول يكون عم يعمل هيك؟ أنا ما عم صدق عيوني. ليديا، انت عن جد مو معقولة. قل لك كمان شغلة مهمة؟ أكيد. بتعرف ليش قولي خان عصب على أبلميد وكان عم يعيط عليه؟ ليش عمل هيك؟ بوسني. ليديا، مو وقت هالحركات. لأنه ما عم يقدر يلاقي له ماريسا ويجيب له إياها. قديشك حلوة وذكية انت، عن جد انت عن جد؟ بتجنني. بتعرفي شو؟ خليكي منتبهة ومفتحة عيونك. اتفقنا. أبلميد بيك، اجيت مثل ما أمرتني. خود هاد. اليوم لازم ترميه قدام بيت هديك المرة اللي خطفناها امبارح بالليل. ايه،
وشو هذا؟ هون بالجزمة في رسالة والمصاري إلك. وقد ايه المصاري؟ بكفوك وبتاخد قدهم بس تخلص. خد. اتفقنا. إله. الحراس. روح من هديك البوابة. بدي قولي خان ينزل لهون. خليه ينزل يحاكينا. يلا نادوا لنا معلمكم من جوا. يلا نحن واقفين هون. خليه ينزل لهون. خلوه ينزل لهون. خليه ينزل لهون فورا. مراد أنا شورفان. نحن مالنا متحركين من نعم يا بيه. زين عرف لي ليش حرست الحدود هون وشو بدهم وخبرني بسرعة. ناقصني مصايب أنا. قولوا له ينزل. خليه ينزل ويقابلنا. ما رح نتحرك من هون لحتى ينزل. وينه البيك تبعكم؟ هون لينزل ويقابلنا. لا هدول ما عم يفهموا. مسك الحصان. البيك عم يسأل شو اللي جابكم على المقر. بدي قولي خان ينزل لعندي. خلوه ينزل. يلا بسرعة. خليه بسرعة. ليش واقف؟ ينزل لعنا. تفضل. بعتذر على الازعاج، بس قلقت من هالتجمع. حرس الحدود ليش موجودين هون؟ صاير شي يا ترى؟ ما قدرت افهم. ايه شفتهم من الشباك. طيب هن شو بدهم؟ ما بعرف. هلا بيرجع عنو شورفان وبيخبرنا. شو بدهم؟ ما حكوا شي، بدهم يقابلوا حضرتك قولي خان بيك. اكيد ما رح انزل. روح ولاقي لهم حل بسرعة. بس ما بتخاف انه يكسروا الابواب؟ رح نشوف مين الأقوى بيننا. اجمع لي كل الحرس وكل الرجال الموجودين بالسفارة. يلا. استنى انو شورفان. شو يعني استنى؟ مين هون اللي بيعطي الأوامر؟ العفو قولي خان بيك، ما بقصد، بس انا في عندي اقتراح صغير. اذا بتسمح لي اطلع حاكيهم، بلكي بقدر اتفاهم معهم، وبكون سعيد اذا بتوافق على طلبي. موافق. روح. إذا ما نزل لعنا هادي قولي خلنا شوف. افتح الباب لشوف. روح نادي له بسرعة. قل له إذا ما بينزل رح هد السفارة على رؤوسكم. شوفوا من إجا لعنا لهون. فيودور فهمني شو عم يصير هون؟ انت شو عم تعمل عندك؟ في شغل بيني وبين الاتراك، احكي لي شو سبب وجودكم بهالكم هذا قدام السفارة؟ شو سبب هذا التجمع؟ شو بدكم من قولي خان بيك؟ جماعة قولي خان خطفوا مرتي وما بعرف وين هلا. يعني هو شو بده من مرتك؟ شو بدهم فيها؟ ليش يجيبوها على السفارة؟ لأنه هن انخربطوا بين أكسانا وبين ماريسا. خليهم يطالعوا أكسانا ولا رح هد السفارة هلا عروسكم. فيودور اهدى شوي. أنا عم بقول لك مرتك أكسانا مانا هون. شو اللي بيأكد لك إنه الأتراك اللي خطفوها؟ ليش أنت شفت مين يلي خطفها؟ ما شفت. لكن ليش جايب رجالك لهون وعم تتهم الأتراك بهذا الشيء؟ ماريسا هي اللي قالت لي. اسمع اهدى شوي فيودور، أنت بتعرف قديش أنا بحبها لماريسا، بس إذا هي طلعت فهماني الموضوع غلط ومو صاير هالشي، معقول نعمل عداوة مع الأتراك لأنه شاكين إنه هن يلي خاطفينا؟ مو فارق معي، المهم لاقي لها أكسانا. اسمع اهدى شوي فيودور، أنا بأكد لك إنه مرتك أكسانا ما أنا موجودة هون، وإذا عرفت أي خبر بوعدك رح خبرك فورا. عم تفهم علي فيودور؟ فيودور تعال شوي. أنا ماني مصدقه، بس نحن لازم نمشي من هون لأنه ما حنستفاد شي. نترك حدا من الشباب يراقب هون ويفتش العربيات اللي جاي، فهمت؟ يلا خلينا نمشي. نحن رح نمشي هلا، بس رح يضل حدا من الحراس يفتش العربيات يلي بتطلع وبتفوت على السفارة. ايه روح، وإذا صار شي دغري بخبرك. ايفان بتروخا رح تضلوا هون والباقي يرجع معي. بتفتشوا كل العربيات.
تفضل. يعني أنا رح أقول لك شي بصراحة، فاجأتني دبلوماسيتك. كيف قدرت تقنعهم؟ وشو كان بدهم مني يا ترى؟ في حدا خطف مرت فيودور سوتنيك، والحراس قرروا انه الاتراك هن يلي خطفوها، وانه اكسانا موجودة هون بمقر السفارة. شو هالسخافة؟ وهن كيف فكروا فيني هيك؟ ماريسا اللي حكت هيك، وقالت انه كانوا بدهم يخطفوها وخربطوا بينه وبين اكسانا. ما عندي فكرة أبداً. اكيد يا بيك، بس اذا كنت حابب تجيب ماريسا انا بعرف وين بتلاقيها. وين هي؟ أنا شفتها امبارح المساء بالفندق يلي أطراف المدينة، وبظن إنه هي هنيك هلأ. إذا بيكون هذا الشي صح رح أصرف لك مكافأة كبيرة. تقدر تروح معي على الفندق لنشوفها إذا لساتها هنيك. بدي أعتذر منك، ما بقدر رافقك لهنيك. شو المناسبة؟ لأني بوقتها رح أخسر ثقتهم لحراس الحدود. هالشي بضركم مثل ما بضرني، لأنه يا بيك ما بقى بقدر أحصل منهم على معلومات بتهم مصلحتكم. إيه مزبوط، يمكن معك حق. مين؟ ساعديني لو سمحتي، أنا يتيم وجوعان، بدي منك مساعدة. لا تقرب، بقتل حالي. لك طولي بالك، كنت عم دور عليكي. ايه بعرف، قولي خان أمر إنك تقتلني. ما صار هذا الحكي أبداً. لا تقرب. أنا خايف عليكي أولاً، وخايف على ابنك. أنت بتعرف عن الطفل؟ معقول ما أعرف مثل هيك شغلة مهمة؟ السلطان مثل ما بتعرفي ما عنده ولي عهد. قولي خان بده طفل من البنت الروسية. قولي خان صدقيني هو هلأ بوضع مزري، أغلب الوقت بيضله سكران، وحابب بنت من الحراس بده يجيب العار لعائلته. غريب، شو اللي بيخليك تحكي عنه بهالطريقة؟ كلامي هاد ممكن يكلفني حياتي يا خانم، بس أنا عم خبرك الحقيقة. فيكي توثقي فيني، صدقيني لو بدي أقتلك أكيد ما كنت نطرت لهلأ، وكنت عملتها من زمان. يعني هلأ أنت مو متفق مع قولي خان؟ شلون بدي اتفق مع حدا مو عارفان شو عم يعمل؟ أكيد لا. أنا إذا لسه عم بشتغل عند قولي خان بس مشان ما يأذي ويعمل مشاكل أكتر من هيك ويتولدن. يعني عن جد أنت مو جاي تقتلني؟ بحلف لك بشرفي، وهو أغلى شي بملكه. تعي هاتيها. أنا كتير تعبت من الهرب والخوف. روقي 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 روقي. بعد هلا أنا رح أهتم فيكي وبابنك، ورح كون مسؤول عن حمايتك، هذا وعد. خدي هاد. هاد الخاتم شو وصله إلك؟ ايه هاد أنا أخذته لما قولي خان بيك صار يهدي ماريسا المجوهرات اللي عنده. البسيه، هذا الخاتم ما حدا بيلبسه غيرك لأنك السلطانة. امبارح لما وصلت على السوق طلعته ولقيتها واقفة عم تنقي. قدمت وسلمت عليها، برمت وشها. هي
هي لك مين انت؟ هي شو عم تعمل ببيوت الناس يا ناس يا اصحاب البيت، لك شفتي الحرامي بكل وقاحة عم بيمشي البيت عندي مفتوح لي بوشة. الرجال توزعوا يا شباب على مداخل الضيعة، يلا. ماشي يا زعيم. لا تاكل هم فيودور، رح نلاقيها. فيودور شوفي. كنت مرقة من جنب بيتك، كان في واحد عم بيحوص هنيك شكله حرامي. حرامي هون؟ ايه بجوز لأنه كان مغطي وشه. وشو مشان أكسانا؟ شكلهم ما قدروا يلاقوها. هاي لأكسانا. فيودور، لقيتوا أكسانا؟ ريا، إذا بدك مرتك عايشة خلي رجالك بعاد عن الحدود لآخر هالأسبوع. إذا ما عملت هيك رح توصلك جثتها. صدق اللي عم بقوله. شو لازم أعمل ماريسا؟ مثل مو كاتبين لك. بدك يعني أخدع الشباب؟ من شان مرتك وابنك يضلوا عايشين. بتمنى أنك ترتاحي يا خانم. أنا بطلت خانم من لما تركت القصر. بالنسبة إلي أنت خانم بكل وقت. بدي أسألك، صحيح إنه ماريسا راحت سكنت مع جولي خان؟ مين قال لك هالحكيات؟ ألتان خبرني. ما رح خبي، ماريسا اجت قضت فترة وجولي خان كان عم ينفذ كل طلباتها وعم يروح معها لوين ما بدها. هي قالت إنها كتير بتكرهه. لا تصدقي هالعلاك، ماريسا بنت كذابة كتير ومحتالة. ايه، واحتمال انها قررت تصير مرت السلطان المستقبلي. هي البنت ملعبة وكانت عاملة حالها رفيقتي. بجوز هي كانت عم تحاول تكسب ثقتك وتتقرب منك لتحاول تقتلك. وأولغا، يا ترى هي كمان هيك؟ هي تقرب ماريسا. اطمني ولا عاد تخافي من شي يا خانم، انت هلا تحت حمايتي. ألتان امتى شفتي؟ اجا لعندي، حاول يقنعني روح معه، بس أنا ما صدقته، لأني من بعد ما أنقذته جاب لعندي عصابة بتاخد مني مصاري. وبتعرفي وينه هلا؟ أنا قلعته. يعني ما عم أفهم إنه ليش ما فيك تأمن بحدا أبدا؟ ليش ما بينوثق بحدا؟ هون مو مثلنا، الكل هون بيخدع، ما في قانون بيردعهم أبدا. من أول ما أجيت ما التقيت بشخص منيح، يمكن لهيك المجرمين آخدين راحتهم وعم يحاولوا يتحايلوا عليك ليوصلوا لهدفهم. بس نحن رح نسافر على تركيا، مناخد موعد من السلطان ومنحكي له كل شي صار معك يا سلطانة، وبعدها منشوف شو رح يصير. يمكن كان لازم خبر مصطفى باللي صار. هو كان دائما منيح معي، وهو كان... لا أوعك، حب الأب لابنه
أعمى وما بيخليه يميز. بصراحة ما بتوقع يصدق إنه جولي خان كان بده يقتلك وما في عنا إثباتات. أنا بقدر جيب له شهود على القصة. وإذا ما صدقوكي رح يقولوا عنك كذابة ومحتالة. ساعتها رح يصير صعب علينا نقنع السلطان. طيب شو الحل؟ لازم نروح من هون. هون المكان ماله آمن. أنا رح وديكي على محل آمن يا خانم. كمان بدي أهرب. هالمرة مو مثل كل مرة. ليكي في عظماء مرقوا بهيك تجارب من قبل وطلعوا منها. بترجاكي استعجلي يا خانم. ما بقدر. أنا ما بقدر كذب على حرس الحدود ماريسا. هدول بيوثقوا فيني. شو الأهم عندك هلا؟ الحدود ولا حياة مرتك وابنك؟ ضميري ما بيسمح لي ساوي هيك شي ماريسا. فهمي كيف بدي طلع بعيونهم إذا خنتهم؟ انسى ضميرك، المهم إنه تضل ماريسا عايشة. هذا ما حل المشكلة. بدك اسمح لهم يفوتوا البضاعة المهربة؟ قل لهم ما يفتشوا العربايات بس لأنه مرت القائد مخطوفة. هذا الشيء ما بقدر أعمله ماريسا. افهمي علي، ما بقدر خونهم. بتجمع كل حرس الحدود وبتروحوا على المينا بتدوروا على أجسامنا بهالسفن. خلي جمارك يساعدوك ويعطوك عالم تدور معك. ما في داعي تبرر شي لحدا. حياة مرتك أهم إذا هلا. اكتشفوا الحقيقة يا ماريسا حرس الحدود وقتها ما رح يسامحوني. فهمي فيودور عم يهددوك يقتلوا مرتك وانت مو اكل هم غير حرس الحدود. معقول؟ إذا بمسكوا لجولي خان رح بيقتلوا بإيدي. ما بعتقد جولي خان اللي عملها. هو ما بيشتغل بالتهريب. متأكدة انه في حدا مين ما تاني. كان يكون أنا بدي أقتله. أوه طيب رح أجمع حرس الحدود. ما ضل عندي غير هالحل. تفضلوا لجوا، الغرفة جاهزة. تفضلوا قعدوا يا أهلا وسهلا. الغرفة نظيفة ومرتبة ومو ناقصة شي. رتبت كل شي بنفسي من شوي. هلأ بجيب لكم مي وبحط لكم كنباية هون. وإذا احتجتوا شي دقولي على الباب. دقولي بهالطريقة 1 2 3 ماشي؟ وقتها بيجيكن فوراً. هاي الغرفة ما حدا بيعرف عنا شي يعني يا خانم. انتي هون بأمان. جيبي للعشاء ولو سمحتي يكون مفيد مشان الحمل. وبكرة بتبعتي بتشتري كل احتياجاتها وشو ما بتطلب. هي بتخبرك شو محتاجة. تمام. خلينا نطلع مشان الخانم ترتاح شوي. هاي الست كتير مهمة. بتنفذي شو ما بتطلب منك. فهمتي؟ فهمت عليك. جيبي العشاء. ايه تمام. شوي وبرجع يا خانم. وينها؟ قولي خان بك، شوفي على مين عم تدور؟ على مين بدي أكون عم دور؟ طبعاً عم دور على ماريسا. بيترو قال إنها هون. شفتها؟ أنا كمان وصلني هيك خبر ولهيك جيت أتأكد بنفسي. خلينا نفوت. ليش واقفين؟ إيه طبعاً. شوفي شو بدكن؟ وينها؟ مين هي؟ شبك خفتي وتلبكتي عم يسألك عن ماريسا. وينها؟ ماريسا مشيت. إمتى راحت ولوين؟ راحت تجيب حدا يساعدها. يساعدها بشو؟
بس لايف خادم كوليشوف جن جنونه وصار يتهجم على الناس، لهيك راحت تجيب الشرطة وصارت على وصول. هيك لكان. وينها؟ هاد هو؟ مين هي؟ ايه وقفوا سكوها بسرعة. لهي الساحرة، هي ولا هلا رح اختفاء يتهجم علي ماريسا؟ مرة تانية. هي السبب مو أنا. اتركوني. مين أنتو؟ اللي وينه؟ بعدوا عني. يلا عم بسمعك. أنا رح أجيب الدكتور، بس كان في عنده مرة عم تولد وما رضي يتركها ويجي معي. هي مو حيلا وحده، هي بتكون تيوتون مين ما كوفا. كانت تكون. ما بيهمني هذا الحكي، اللي وين ماريسا؟ أنا عم قل لك، رحت حتى أجيب الدكتور، هي كانت عم بتموت، قالت لي إنه سمموها، ولبين ما لقيت الدكتور وإجينا لهون دورت عليها وما لقيتها، وين اختفت؟ مثل ما توقعت، طلعت عم تضحك علينا كلنا. تركني. بعتذر، تركني. بما انه المريضة مو موجودة فأنا رح أمشي، عندي مرضى تانيين. يلا بشوفكن. اللي أنا حكيت مثل ما بدك. هو بيهمه بس ماريسا. على شو عم تتهامسوا؟ أنا عم أقول ليش واقفين برا؟ خلينا نفوت على الفندق وهنيك بتحكوا. تفضل فوت يا بيك، تفضل. هاد لا تتركه، لسه بدي اياه، ما خبرني بكل شيء. تركني. وقف. دكتور، احتراماتي، شو جايبك لهون لعنا؟ ليكون في حدا مريض؟ لا، هن جابوني بالغلط. نشكر الرب، يعطيك العافية. اسمعني سيد كوليشوف، ما بنصحك تفوت لجوا أبدا. ليش؟ ما أنا ساكن هون. عن جد؟ ليش شو اللي صاير؟ فيك تفهمني؟ أنا ما بعرف كيف بدي أشرح لك. قلتي لي انه هي راجعة. شو عرفك انتي؟ ما أنا عم قلك إنه أخذت حصاني، بس بصراحة ما بعرف إذا بترجع ولا لا. طيب منستنى. في شي نشربه؟ إيه. نسيت اني بالضيعة، جيبي لي اي شي بارد. إيه طبعا. بتحب تاكل شي؟ انا قلت لك جيبي لي شي بارد وبس. بأمرك يا بيك. بس هيك غلط يا بيك. انا بقرر شو هو التصرف الصح. مساء الخير لكل الموجودين. انت هون يا سيد أبليميد؟ على فكرة انت عم تأذيني كتير يا سيد أبليميد. انا اشتريت بطاقات السفر من فترة، ولهلأ ما عم اقدر اخذ من حضرتك رسالة التذكية اللي وعدتني فيها من كذا يوم يا سيد أبليميد. طلبت مني حضرتك كفيل تاني وهي انا جبته. تعرف اليوم كان يوم صعب كتير، كل النهار عندي شغل مع البيك. هذا هو السيد جولي خان ابن السفير، تشرفت بمعرفتك. أنا اسمي كوليشوف، تاجر من الدرجة الأولى. معناتها هذا زلمتك؟ هذا مدير أعمالي. شو اللي صار بس؟ من وين هو بيعرف ماريسا؟ ماريسا؟ أنا ما عم بقدر لاقيها، وزلمتك هذا عم بجيب لها دكتور. ماريسا يفهم؟ بس أنا قلت إني ما بعرف شي. كنت ماشي فوق وسمعت وحدة عم بتعيط، فكرتها عم بتموت، رحت بسرعة لجيب لها الدكتور. أول مرة بشوفها وخفت تموت هون، ولما رجعت لاقولي هدول وهجموا علي، ما بعرف ليش. اتركني. ما صدقته. أنا عن جد ما بعرف هي مين بتكون. كمان ما فيك تفوتي على الفندق، قولي خان جوا وعم يدور عليكي. شو بدنا نساوي؟ رح نستنى، ما رح يضل كل اليوم هون.
قوم يا بيك خلينا نروح. لك شيل ايدك عني. قاعد. انا راح استنى هون، راح استناها. هلا بتجي. يا بيك انا عم لكم بعدوا عني. وين ماريسا؟ بعدوا عني. يا بيك ما بيصير هيك. يا بيك اهدى شوي. بعتذر منك. قولي خان بيك. وينها؟ وين خبيتوها؟ اسمعني وينها؟ يا بيك. أنا بعرف إنها هون. وين مخبيينها؟ ها؟ قولي خان بيك اسمعني شوي لو سمحت. أنا بعرف اهدى إنها ما هون. بيصير هيك. يا هيك بيك هون. يا بيك هذا اللي عم تعمله غلط كبير. رحولي ممكن الباب. تهدى وتروق شوي؟ خلص طول بالك، شو عم تعمل؟ خلونا نروح. ألتان أنا رح موت من البرد. بعطيكي جاكيتي؟ لا هلأ بتبرد. يلا شوي ومنطلع، شكلهم راحوا. يلا خلينا نروح. استني بلا ما نخاطر، رح نفوت من الجهة الثانية. الواحد ما بيستفيد منك، وجودك وعدمه سوا. ما قدرت تنتبه لبنت لعبت فيك لعب، لكن أنا على شو بشغلك وعم بدفع لك مصاري؟ خفت تموت وتروح من بين ايدينا، وانت طلبت مني اني انتبه عليها لحتى ما يصير لها شيء او تتأذى. اها، وهي مرتي الخاينة جاية مع صاحبها كمان. انت روح من وشي بسرعة نلع يلا. أنا ما قلت لكم ما بتطلعوا مع بعض ولا بأي مكان؟ مو حضرت جنابك عطيتني كلمة؟ نحن ما كنا مع بعض. أنا شفت جولي خان وحاولت خبي ماريسا. جوابك على راس لسانك؟ وانتي وين كنتي؟ رحت على الضيعة شفت أخي. ما كان فيك تقولي قبل ما تروحي؟ أكيد كنت سمحت لك. يمكن إذا بروح على تركيا لحالي أحسن ما أروح مع مرة ما عندها استعداد تحافظ على سمعتي. أنت اللي قدمت لي العرض، أنا ما جبرتك على شيء. أنا بلاها ما رح روح على محل. أوه طلع صوتك. وين كلمتك كانكشاري؟ ما أنت وعدت تخدمني. بدك تروح معي غصب عنك. وأنت كمان وعدتني إنه ماريسا بدها تروح معنا. معقول كلمتك ما إلها قيمة مثل كلمتي؟ عن جد قدرت انك تغلبني. ما في مشكلة، رح اعمل مثل ما بتكون، بس من هاي اللحظة ما بتخطو خطوة وحدة بدون موافقتي أنا. وغير هيك ما بتقربوا على بعض أبدا. الكل لازم يصدق إنه ماريسا مرتي الحقيقية، وأنت خادم ولازم تعرف محلك. مفهوم؟ وإذا مو هيك روحوا من وشي وما بدي أشوفكن. شو؟ اتفقنا. يا حقيرة، طالعتيني ولد صغير قدام معلمي. انقلع من هون. شو؟ لك انت بتعرفي مع مين عم تحكي؟ بس انت ما بتعرف مع مين عم تحكي. قلت لك روح اطلع لبرا. لكان ديري بالك، ابقي امشي وتطلعي وراكي.
اسمعوني منيح يا رجال. أنا جمعتكم لأنه بلا مساعدتكم ما بقدر أعمل شي. بتعرفوا إنه الأتراك خطفوها لأكسانا، وإذا ما رجعناها ممكن يبعتوها جارية على تركيا. لازم نروح نقتلهم بقسطنطينوف وخلصنا من ما بنخلي حدا يا شباب. أنا كنت رايح وناوي يهد السفارة باللي فيها، بس ما بيصير. وقت المشكلة رح تصير دولية. طيب شو الحل فيودور؟ بدنا نروح على المينا ونفتش السفن، شو رأيكم؟ أكيد كلنا شباب لازم ننقسم اسمين، نص بيروح مع الزعيم والباقي بيحرس الحدود. لا نازار، ما بنقدر، لازم نطلع كلياتنا. لازم نفتش السفن قبل ما يعرفوا بخطتنا ويخبوها ويسفروها على تركيا. لهيك رح نروح كلنا. شو بخصوص الحكومة يا جماعة؟ إيه صح. إذا بيوصلهم خبر إنه نحن ما عم نفتش العربايات بيحرموا حرس الحدود من كل شيء. مظبوط. شو رح يصير ساعتها؟ صحيح كلامكم كله صح. بيطالعونا من الخدمة، بس إذا بيصير شي لمرتي وابني ما رح يضل عندي شي خاف عليه بنوب. وقتها رح بقتلن وانسجن. القرار صار عندكم. كلنا رايحين معك. يلا لكان يا شباب. يلا يا شباب امشوا. شكرا يا أخواتي. سامحني يا رب. وقف. مبروك، قطعنا منطقة حرس الحدود. هاي انت روح لعند أبلميد وقول له انه هو خلص كسب الثقة ورح نبلش شغل معه، وبخصوص المصاري هي رح توصله. وقف عمل لك. بابا شو يلي عم يصير؟ كل شيء تمام، الأمور بخير، لا تخافي أنتِ. شو القصة؟ شو عم يصير؟